اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه مني. في درسنا النهارده هشرح معاكم طريقه عمل طاقيه بغرزه 3D، غرزه جميله وشيك وان شاء الله تعجبكم. اول حاجه لازم نعرفها عن الطاقيه دي او الغرزه دي ان احنا لازم نشتغل بمجموعه من السلاسل تكون من مكعبات الرقم 3، يعني 3 6 9 12، المهم ان هي تكون من مكعبات الرقم 3. انا اشتغلت الطاقيه بتاعتي دي على 60 سلسله. هنعمل سلسلة مكونة من 60 سلسلة، وايا كان العدد اللي احنا محتاجينه او المقاس اللي احنا محتاجينه، احنا بنقيس دوران الراس وبنشوف عدد السلاسل اللي هو بيكون من مكعبات رقم 3، ونشتغل على اساس المقاس اللي احنا عايزينه بالمزور. 1 2 3. هكمل السلاسل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا كده عملت 60 سلسلة زي ما اتفقنا. هقفلهم على شكل دايرة. في اول سلسلة انا عملتها بغرزة منزلقة بالشكل ده، وبعد كده هشتغل السطر الاول بغرزة العمود بلفة. هشتغل 60 غرزة عمود بلفة. 1 2 3 سلسلة اللي هي ارتفاع غرزة العمود بلفة، وهبدأ اشتغل السطر ده كله بغرزة العمود بلفة. ادي 1 2 3 وهكذا. هكمل السطر كله بغرزة العمود بلفة. فوق كل سلسلة بشتغل غرزة عمود بلفة. هكمل السطر وارجع. رجعت لكم تاني بعد ما اشتغلت 60 عمود بلفة فوق السلاسل اللي احنا عملناها، واعتبرت الثلاث سلاسل الارتفاع اللي احنا ارتفعناهم دول غرزة عمود بلفة معايا. هقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع انا ارتفعتها في العمود الاول بالشكل ده. بعد كده هرتفع 3 سلاسل كمان، 1 2 3. في المرحلة اللي جاية انا عايزة اعمل الاطار بتاع الطاقية زي ما انتم شايفين. انا اشتغلت 3 غرزة بريد امامي و3 غرزة بريد خلفي بالشكل دوت، 3 اسطر هنشتغل زيها بالظبط. هبدأ اشتغل من اول عمود بلفة قدامي، هشتغل عليه 3 غرزة بريد امامي. انا بدخل من تحت العمود والف الخيط وبخرج وبشتغل العمود بلفة بشكل طبيعي. تاني واحدة، 3 غرزة بريد امامي، وبعد كده هرجع اشتغل 3 غرز بريد خلفي. بشتغل من ظهر الشغل زي ما انتم شايفين، مش من قدام كده، لا، بدخل من ظهر الشغل بالشكل دوت واعمل 3 غرزة بريد خلفي. ادي 1 2 3. يعني بشتغل 3 غرزة بريد امامي من قدام الشغل، وبشتغل من ظهر الشغل 3 غرزة بريد خلفي بحيث ان هي تبقى بارزة معايا بالشكل ده. تاني نكرر المسألة، 3 غرزة بريد امامي. ادي 1 2 3. يعني بشتغل على الاعمدة، ما بشتغلش على حرف الفي اللي بيكون فوق الغرزة. يعني انا بشتغلش، ما بدخلش في حرف الفي ده، لا، انا بدخل من تحت العمود. سواء غرزة بريد امامي بدخل من قدام بالشكل ده، ولو غرزة بريد خلفي بدخل من ظهر الشغل بالشكل ده. كده عملنا 3 بريد امامي، هندخل 3 بريد خلفي. ادي 1 2 3. عشان كده قلنا لازم نشتغل على مضاعفات الرقم 3، لان احنا بنشتغل 3 غرز 3 غرز. هكمل السطر على اساس ان احنا بنشتغل 3 غرزة بريد امامي و3 غرزة بريد خلفي. هكمل السطر وارجع له.
بكده انا خلصت السطر، عملت 3 غرزة بريد امامي و3 غرزة بريد خلفي. هنقفل بمنزلقة في تالت سلسلة انا ارتفعت بيها في السطر الاول بالشكل ده. هتجاهل طبعا الثلاث سلاسل اللي ارتفعت بيهم المرة دي، هرتفع كمان 3 سلاسل 1 2 3، وهشتغل كمان سطرين لان اشتغلت 3 اسطر تحت بغرزة 3 بريد امامي و3 بريد خلفي. هشتغل كمان سطرين على السطر اللي اشتغلناه دوت بنفس النظام، ان احنا بندخل 3 بريد امامي، ادي 1 2 3، وخلاص الشغل هيتنسق معانا ويترتب معانا بحيث ان كل 3 غرزة بريد امامي هنشتغل عليها 3 بريد امامي، وكل غرز البريد الخلفي هنشتغل عليها 3 غرزة بريد خلفي. تاني هندخل البريد الخلفي 3، ادي 1 2 3. تاني هندخل غرزة 3 بريد امامي، ادي 1 3 غرزة بريد امامي 2 3، وهكمل سطرين كمان على اساس ده السطر اللي معايا وكمان سطر عليه ب3 بريد امامي و3 بريد خلفي لغايه ما اكمل 3 اسطر. هكمل ال3 اسطر وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا دلوقتي في نهايه السطر الثالث اللي هو يعتبر الرابع بالنسبه للطاقيه، لكن الثالث بالنسبه لان احنا نشتغل 3 بريد امامي و3 بريد خلفي. هشتغل دلوقتي، انا اشتغلت خلاص 3 بريد امامي، المفروض ان انا هختم ب3 بريد خلفي، ادي 1 2 3، وهقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة انا ارتفعت بيها بالشكل ده. هرتفع 3 سلاسل 1 2 3، وهبدأ ادخل في نفس المكان اللي انا دخلت فيه فوق اول عمود زي ما انتم شايفين. هشتغل كمان 2 عمود بلفة، يبقى معايا 3 عمود بلفة، لان انا بعتبر ال3 سلاسل دول عمود بلفة معايا. ادي 2 3، وبعد ما اعمل 3 عمود بلفة هعمل 3 سلاسل 1 2 3، وهفوت من تحت 2 عمود بلفة، ادي 1 2، وهدخل في ثالث عمود اشتغل فيه. تاني هكرر، طلعنا ارتفعنا عملنا 3 عمود بلفة في اول عمود عندنا من تحت، وبعد كده عملت 3 سلاسل، وبعد كده فوتت تاني عمود وتالت عمود، وهدخل في اللي بعد في الرابع اعمل 3 تاني عمود بلفة، دي 1 2 3. تاني هكرر المسألة لاخر السطر، 3 سلسلة، هنعد من تحت 2 عمود بلفة مش هندخل فيهم، ادي 1 2، وفي التالت هدخل اعمل 3 عمود بلفة، 1 2 3. تاني 3 سلسلة 1 2 3، افوت اول عمود مش هدخل فيه، تاني عمود مش هدخل فيه، هدخل في التالت واعمل 3 عمود بلفة، ادي 1 2 3. هكمل السطر على نفس الطريقة اللي احنا اتفقنا عليها، ان احنا بنعمل 3 عمود بلفة في عمود واحد من تحت، وبعد كده 3 سلاسل، هفوت من تحت 2 عمود بلفة مش هدخل فيهم، في التالت عمود بلفة او في تالت فراغ قدامي هدخل واعمل 3 عمود بلفة وبعديهم 3 سلسلة، وهكذا 3 عمود بلفة 3 سلسلة 3 عمود بلفة، ومن تحت بسيب 2 وبدخل في التالت على طول. هكمل السطر وارجع لكم. رجعت لكم تاني وانا خلاص خلصت السطر. دي اخر عمود انا دخلت فيه، عملت 3 عمود بلفة، بعد كده هفوت 2 مش هشتغل فيهم، وطبعا عشان في اخر السطر هعمل 3 سلسلة، دي 1 2 3، وهقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة انا ارتفعت بيها في اول عمود في السطر بمنزلقة بالشكل ده. المفروض ان انا دلوقتي ده وش الشغل هنحط عليه ماركر
عشان نعرف وش الشغل من ظهر الشغل، لان احنا هنشتغل مرة على وش الطاقية وهنشتغل مرة على ظهر الطاقية. هنبدأ شغلنا، مش هبدأ من المكان اللي انا قفلت فيه زي ما انتم شايفين هنا بمنزلقة، لا همشي كمان بمنزلقة. انا عايزة ابدأ من اول العمود الثالث ده، همشي بمنزلقة فوق الاعمدة. ادي 1 2. عايزة اشتغل من اول العمود ده، همشي بمنزلقة، هدخل في الفراغ اللي قبل العمود زي ما انتم شايفين، وامشي من تحته، ادفع بالعمود لفوق وادخل من تحته وادخل واعمل منزلقة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. وهعمل 3 سلسلة، دي 1 2 3 كده. هلف الشغل بتاعي كده عشان اشتغل على العمود مباشرة، واعمل كمان 2 عمود بلف. ادي 1 2. يبقى انا اشتغلت داخل العمود زي ما انتم شايفين، اشتغلت 3 عمود بلف زي ما اتفقنا. احنا كنا شغالين على وش الطاقية، دلوقتي هلف الطاقية بتاعتي بالشكل دوت وهشتغل على ظهر الطاقية. هعمل 3 سلسلة بعد ما عملنا 3 عمود بلف في اول عمود. ادي 1 2 3. هروح لاول عمود هيقابلني، طبعا انا هسيب العمود التاني دوت اللي بعد اللي انا اشتغلت فيه، والتالت انا اشتغلت في دوت 3 عمود بلفة من وش الشغل. هسيب دوت وهسيب دوت التاني والتالت واعمل 3 سلسلة، وهروح لاول عمود في المجموعة اللي بعدها دوت واشتغل من ظهره بالشكل ده، اشتغل جواه 3 عمود بلف. ادي 1 2 3. زي ما انتم شايفين انا بدخل في العمود نفسه، ما بدخلش فيه حرف الفي اللي فوق الاعمدة تاني. وناخد بالنا يا جماعة ان احنا ما بنشتغلش يمين، يعني احنا في المعتاد في شغل الكروشيه دايما بنشتغل يمين بالشكل ده، لا في الغرزة دي بالذات احنا دايما هنشتغل شمال بالشكل ده. يعني هنمشي، يعني انا دلوقتي قفلت الغرزة بتاعتي هنا او قفلت الراوند بتاعي في الشمال هنا، لا هقفل كده وهمشي بمنزلقة لغاية العمود الاولاني زي ما اتفقنا من الناحية دي شمال، وبعد كده هقلب الطاقية بالشكل ده وابدأ اشتغل شمال الشغل. تاني هعمل 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح لأول عمود في المجموعة اللي قدامي على طول اللي بعدها، ونشتغل من ظهره زي ما اتفقنا 3 عمود بلف. ادي 1 2 3. وهفضل اكرر العملية، هعمل 3 سلسلة واروح للعمود اللي في اول عمود في المجموعة اللي بعدها، وهشتغل بالشكل دوت من ظهره من وراه علشان اجيب الشغل بتاعي كده. انا خلاص دخلت بالشكل ده، بصوا ده وش الشغل بالنسبة لي، هو ده ظهر الطاقية بس بالنسبة لي وش الشغل دلوقتي. هدخل من الفراغ ده هدفع بالعمود لورا بالشكل ده علشان اقدر امسكه ويكون قدامي كده. هبدأ ادخل واعمل فيه 3 عمود بلف. ادي 1 2 3. تاني 3 سلسلة، وهروح للمجموعة الثلاثة اللي بعدها اهي زي ما اتفقنا. هدخل من ظهر الشغل كده، يعني مش هدخل من قدام، لا هدخل من ظهر الشغل بالشكل ده وادفع بالعمود الاولاني لورا علشان امسكه كده، وبعد كده هشتغل فيه 3 عمود بلف. 1 2 3. نكرر تاني 3 سلسلة، هدخل من ظهر الشغل كده واول عمود قدامي هدفعه لورا واقلب الشغل كده وامسك العمود اشتغل جواه في الفراغ دوت 3 عمود بلف بالشكل ده. دي 1 2 3. هكمل السطر بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا خلاص في اخر مجموعة زي ما انتم شايفين.
هدخل في العمود الاول واعمل اخر مجموعة مكونة من 3 عمود بلفة داخل العمود. 1 2 3. انا خلاص في اخر السطر هعمل 3 سلسلة زي 1 2 3 وهروح لتالت سلسلة انا ارتفعت بيها. دي تالت سلسلة انا ارتفعت بيها في السطر الاول ده، في اول السطر سوري، واقفل بمنزلقة بالشكل ده. دلوقتي انا قفلت هنا اهو، همشي تاني بمنزلقة فوق الاعمدة لغاية ما اوصل للعمود التالت اللي هو ده. همشي بمنزلقة فوقيهم لغاية ما اوصل له. هدخل من تحته من قدام كده، هدخل من تحته وهعمل منزلقة وارتفع ب3 سلاسل، وده هيكون اول عمود بلفة انا اشتغلته داخل العمود دوت. وزي ما اتفقنا انا طالما قفلت هنا يبقى هبدأ اشتغل على الناحية دي. احنا كنا دلوقتي شغالين داخل الطاقية او في قلب الطاقية. هلف الشغل بتاعي بالشكل دوت علشان انا هبدأ اشتغل على وش الطاقية. هلف الشغل زي ما احنا شايفين، وده اول عمود انا اشتغلته. بعد ما الف الشغل هشتغل كمان 2 عمود بلفة. 1 2 وهلف الشغل بالشكل ده وهبدأ اشتغل على وش الشغل. علشان كده حطيت الماركر بحيث ان انتوا تعرفوا وش الشغل بنشتغل عليه مرة، وبنلف الطاقية بعد كده وبنشتغل على الداخل بتاع الطاقية مرة. هنكرر العملية. انا خلاص دلوقتي اشتغلت على اول عمود بلفة قدامي يعتبر. هعمل 3 سلسلة 1 2 3 وهنروح مباشرة لأول عمود بلفة قدامي في المجموعة اللي قدامي، واشتغل من ظهره، امسكه بالشكل ده واشتغل جوه منه 3 عمود بلفة. 1 2 3 بالشكل ده. تاني 3 سلسلة، هروح لأول عمود في المجموعة اللي بعدها وهشتغل على ظهره بالشكل ده واعمل 3 عمود بلفة. زي ما احنا شايفين بدأت الغرزة تبان معانا شكلها جميل قد ايه. تاني 3 سلسلة 1 2 3 وهنروح لأول عمود في المجموعة اللي بعدها. هدخل من ظهر الشغل في الفراغ اللي قبل منه وهدفع بالعمود لورا بالشكل ده، وبعد كده همسك العمود كده وهشتغل في الفراغ دوت 3 عمود بلفة. 1 2 3 وهكمل بنفس التكنيك دوت 3 سلسلة واروح للعمود اللي بعده. زي ما احنا شايفين انا ممكن اقلب الشغل بتاعي كده عشان يكون اسهل لي. هدخل بالشكل دوت واعمل داخل اول عمود 3 عمود بلفة. هكمل السطر على نفس الطريقة دي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا كده خلاص خلصت السطر اللي معايا ده. هعمل 3 سلسلة وهقفل في اول عمود بلفة انا ارتفعت بيه زي ما احنا شايفين. في تالت سلسلة فيه هقفل بمنزلقة زي ما احنا شايفين الماركر قدامنا، يعني احنا كده كنا شغالين على وش الطاقية. انا قفلت بمنزلقة في المكان ده. تاني هنكرر العملية علشان ابدأ اشتغل شمال الطاقية، لان احنا اتفقنا احنا بنشتغلش يمين. انا عايزة ابدأ اشتغل شمال، فبالتالي هقلب الطاقية بالشكل دوت عشان اجيب الشغل بتاعي يمين كده اعرف اشتغل عليه. يعني هبدأ اشتغل من اول العمود دوت عشان اجيب الطاقية، الف الطاقية بتاعتي نشتغل شمال. همشي بمنزلقة، انا قفلت هنا في المكان دوت، همشي كمان بمنزلقة فوق تاني عمود وتالت عمود بلفة قدامي علشان ابدأ ادخل داخل العمود ده من تحت بالشكل ده. هدخل في الفراغ اللي قبله وادخل من تحته ادفعه لفوق واعمل منزلقة، وبعد كده ارتفع 3 سلسلة 1 2 3 وده اول عمود بلفة معايا. هلف الشغل بتاعي كده
وادخل تاني في نفس العمود اعمل 2 عمود بلف. ادي 1 2. يبقى انا كده كونت اول مجموعة زي ما انتم شايفين. ده اول عمود، تاني عمود، تالت عمود. داخل العمود اللي تحت دوت هلف كده زي ما احنا شايفين عشان ابدأ امشي شمال. يبقى انا كده زي ما انتم شايفين الماركر بتاعي من ورا. يبقى انا شغالة على قلب الطاقية يعني ظهر الشغل. اشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، واروح لاول عمود بالنسبة لي في المجموعة اللي قدامي على طول. هشتغل من ظهره بالشكل ده، ارفعه فوق الابرة لورا، وبعد كده اشتغل جواه. بجيب الشغل بتاعي بالشكل دوت تاني. ده الشغل بتاعي اهو. هدخل من الفراغ دوت اللي قبل العمود، هدفع باول عمود لورا كده، وهجيب الشغل كده وابدأ اشتغل جوه منه 3 عمود بلف. 2 3 زي ما احنا شفنا. كرر تاني معاكم الخطوة اللي فاتت علشان تعرفوا احنا بنشتغل منين. انا كنت خلاص هنا قفلت الدور بتاعي او الراوند بتاعي وعملت 3 سلاسل، 1 2 3. هقفل في اول سلسلة ارتفعت بيها في السطر بمنزلقة. وطالما انا قفلت هنا في الجنب الشمال ده، انا عايزه ابدا اشتغل العكس. يعني انا لما بقفل هنا هشتغل هنا، لو قفلت هنا هشتغل هنا. عايزه اشتغل دايما عكس الشغل. عايزه ابدا يكون دوت اول عمود بالنسبه لي. هنمشي بمنزلقه فوق الاعمده لغايه ما اوصل للعمود التالت. هدخل من قدام كده تحت العمود وارفعه لفوق واعمل منزلقه فوق منه وارتفع 3 سلاسل، 1 2 3. هلف الطاقية بتاعتي بالشكل ده زي ما شفنا، وامسك العمود قدامي اهو. عملت اول عمود بلفة فيه، هدخل كمان مرتين داخل الفراغ ده. ادي 1 2. يبقى كده عملنا اول مجموعة في السطر اللي احنا شغالين فيه ده. هعمل 3 سلسلة واروح للمجموعة اللي بعدها. بعد ما جبت الشغل بتاعي كده هدخل من ظهر الشغل عشان ادفع بالعمود لورا والفه كده وامسك شغلي وابدأ اشتغل جوه منه 3 عمود بلف. 2 3 وهكذا. هشتغل 3 سلسلة وادخل بعد كده من ظهر اول عمود بيقابلني. هدخل من ظهره بالشكل دوت وهرفعه كده وهدخل اشتغل في الفراغ بتاعه ده 3 عمود بلف. 1 2 3. بنفس الطريقة دي هنكمل. انا كنت عملت في الطاقية الاولانية زي ما انتم شايفين قدامنا. ادي 1 2 3 4 5 6. 6 يعني 6 من قدام و6 بيكونوا معايا من ورا. يعني هشتغل بالشكل دوت 12 سطر. احنا دلوقتي اشتغلنا 1 2 3. احنا شغالين في الثالث. هكمل ال 12 سطر بنفس الطريقة. بنشتغل مرة على وش الطاقية وبنشتغل مرة على ظهر الطاقية، ووريتكم بنقفل فين الغرزة بتاعتنا، وبنلف بنمشي بمنزلقة فوق الأعمدة لغاية ما اوصل للعمود الثالث اللي هشتغل فيه. وبشتغل فيه 3 عمود بلفة، وبعد كده بلف الشغل بتاعي وببدأ اشتغل على اول عمود يقابلني في كل مجموعة من ظهره بالشكل دوت. هكمل الاسطر وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا كده في نهاية السطر. هعمل 3 سلاسل، 1 2 3، وهقفل بمنزلقة زي ما اتفقنا في ثالث سلسلة انا ارتفعت بيها في اول عمود بالشكل ده. احنا كده خلصنا خلاص الارتفاعات، وانا كنت شغالة على قلب الطاقية من الظهر. هلف الشغل بتاعي بالشكل دوت وهرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. خلاص انا عايزة افنش الطاقية، مش هشتغل خلاص الغرزة 3 دي. هبدأ اشتغل على الاعمدة بس. هتجاهل السلاسل واشتغل على الاعمدة بس. هدخل في كل عمود بلفة اعمل فوق منه عمود بلفة بالشكل ده في حرف الفي المرة دي. وزي ما اتفقنا هتجاهل ال3 سلاسل
هدخل مباشرة في الثلاث أعمدة، اشتغل فوقيهم 3 عمود بلفة بالشكل ده، وهكمل السطر بالشكل دوت ان انا اتجاهل السلاسل مش هشتغل فيها، واروح مباشرة لل3 عمود بلفة اشتغل فوقيهم 3 عمود بلفة. هكمل السطر وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده احنا في نهاية السطر. هقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة انا اتفقت بيها بالشكل ده. السطر اللي بعده هبدأ اعمل تناقص في كل الاعمدة، ارتفع 3 سلسلة، هدخل فوق اول عمود بلفة يقابلني واشتغل لغاية نص العمود، ومعايا الحلقة على السلسلة بالشكل ده، وتاني عمود هشتغله بردك هشتغل نصه يبقى معايا الحلقة بتاعته على الابرة بالشكل ده، وتالت عمود بردك هشتغله بنفس الطريقة هشتغل نصه. بقى معايا ال3 حلقات بتوع ال3 اعمدة اللي اشتغلتهم، والحلقة الاولانية هلف الخيط واخرج من ال4 حلقات الموجودين معايا على الابرة. تاني هروح للاعمدة اللي بعدها هشتغل كل واحد فيهم نص عمود بالشكل ده، هشتغل نصهم واسيب الحلقة معايا على الابرة. بقى معايا 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من ال4، هكمل تاني، هدخل العمود اللي بعده اشتغل نصه واخلي الحلقة معايا، واللي بعده اشتغل نصه، واللي بعده اشتغل نصه بالشكل ده. بقى معايا 4 حلقات على الابرة، الف الخيط واخرج منهم كله. هكمل السطر كله بالشكل دوت ان انا بعمل تناقص في كل الاعمدة اللي معايا، بشتغل 3 لغاية نصهم، وبعد كده بسحبهم بلفة واحدة بس من الخيط. هكمل وارجع لكم. كده خلصنا السطر، هنقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة اتفقنا بيها بالشكل ده. هسيب جزء من الخيط حوالي 10 سنتي وهقص الخيط بالشكل دوت. هشد الخيط كده، هبدأ ألضم الخيط في الإبرة اللي احنا بنخيط بيها، وهبدأ أدخل داخل الشغل ما بين الحلقات دي كده، وألم الطاقية بتاعتي زي ما احنا شايفين. بدخل تحت حرف الفي وألم الطاقية بالشكل ده، وهنكمل بالشكل ده. لغاية ما اوصل لنهاية السطر اللي انا شغالة فيه. زي ما انتم شايفين وصلنا للنهاية كده. هدخل الابرة داخل الطاقية وهقلب الطاقية كده، وهشد وهثبت الخيط بتاعي علشان الطاقية ما تفتحش تاني بالشكل ده. هدخل من تحت الشغل واداري الخيوط كده، واثبتها علشان ما تفكش مني بالشكل. والجزء المتبقي من الخيط هندريه تحت الغرز بالشكل دوت. وبعد كده هقص الزيادة
فهنقلب الطاقية بتاعتنا زي ما انتم شايفين كده. ده شكل الطاقية، شكلها النهائي قد ايه جميلة، والغرزة مديانا شكل ثلاثي الابعاد. اتمنى ان انتوا تجربوها وتقولوا لي رايكم ايه. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.